نور السماوات والأرض، والصلاة والسلام على نبيه الأمي الذي بعثه الله ليظهره على الدين كله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. صدق الله العظيم. صاحب السعادة، رئيس هذه الحفلة الكريمة، أصحاب التحكيم، حضرات الحكم، وأحبابي وزملائي، موضوع حديثي معكم اليوم بهذه المناسبة الساخرة الميمونة حول الموضوع المحدد: الرسالة المحمدية إلى البشرية جمعاء. سادتي وإخواني، إنه لا يخفى على من له أدنى معرفة بالتاريخ الإسلامي والإنساني أن العالم البشري الذي نعيش فيه إنما كان مظلما وحالكا قبل مجيء الإسلام، فقد كان الناس قبله في ضلال وجاهلية، شرك ووثنية، لم تكن فيه أي منارة للنور، فكانت الإنسانية منقسمة إلى طبقات مختلفة متعددة، فطبقة كانت تتبوأ منصب الألوهية والربوبية، وطبقة كانت تعد من جنس الحيوان والشيطان، كانت تعد من جنس الخنازير والكلاب، وأسفل من ذلك لم تكن لدمه وعرضه أي قيمة، ولكنه لما طلعت شمس الإسلام وانتشرت أشعته اللامعة رد رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذه الفكرة الخاطئة المحرمة، رد على هذه الفكرة الفارقة بين بني آدم على أساس من الجنس والوطن، على أساس من العنصر واللون، على أساس من الأسرة والقبيلة. أنجال الملة الإسلامية جاء الرسول صلى الله عليه وسلم فأقام مجتمعا مثاليا مؤسسا على المساواة والمواساة والإيثار والعدل والرحمة والرأفة والمساعدة والتعاون. جاء الرسول صلى الله عليه وسلم فأنشأ حكومة لعب المسلمون وغيرهم في ظلالها الوارفة، ووجدوا فيها العدل والسلام والأمن والاستقرار والحرية الدينية وصيانة الحقوق ما لم يجدوا في الحكومات الأخرى. إخواني في الله، نشأت الرسالة المحمدية في بيئة جاهلية ومليئة بالظلم والشرك والعادات البالية والسلوكات السلبية، والعالم مليء بالفواحش والمنكرات ومن أسباب الشهوات، فهناك أنواع من الفساد والفتن. أيها الإخوة، هل فكرنا أبدا لماذا ثارت هذه الفتن ولماذا ظهرت هذه المفاسد؟ إذا كنتم لا تعلمون أسبابها فاعلموا أيها الإخوة أن ذلك كله ليس إلا للبعد عن النظام الصالح الفريد والرسالة الجامعة الأبدية التي جاء بها الرسول، ليس إلا لتنحية الإسلام عن قيادة العالم، ليس إلا نتاج النظام العالمي الجديد الذي يحكمه الغرب. فما السبيل إلى الخلاص من ذلك؟ وما هو الحل لهذه المشكلة؟ فالسبيل الوحيد والحل الأوحد إنما هو الرسالة المحمدية. فالرسالة المحمدية التي تكون بسعادة البشرية جمعاء في الدنيا والآخرة، وهي التي تستطيع أن تنقذ البشرية من جميع الأزمات والمشكلات اليوم كما أنقذها بالأمس، وهي التي تستطيع أن تخرج البشرية من دناءة العيش إلى هناءتها، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جو الأديان المختلفة إلى عدل الإسلام، لأن
الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام. وقال: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فعلينا أيها المستمعون الكرام، نحن أمة الدعوة، أن نعود بالبشرية جمعاء إلى الإسلام والرسالة المحمدية التي هي زينة للإنسانية ومغفرة للبشرية وحاجة للعالم كله. أكتفي بهذه الكلمات الوجيزة، والله هو الموفق ويهدي السبيل، وإنه على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.